كل اللي بيتابعوني وبيعرفوا صفحتي بيلاحظوا قد ايه بحب اخذ صوري outdoor. بتعرفي الضوء هو اللي بيبرز ملامح وجهك وشعرك. هلا صار فيك تحملي هيدا الضوء معك وين ما كنتي، حتى لو كنتي indoors، من خلال hair contouring. واحد، إذا وجهك مدور فيكي دايما تبيني كأنك تحت ال spotlight بمجرد انك تفتحي لون شعرك من برا وتغمقيه من جوا. اثنين، إذا وجهك مطاول لازم تغمقي شعرك من فوق وتفتحيه من الجوانب، بس دايما تركي frame من الشعر الغامق حول وجهك. ثلاثة، إذا وجهك على شكل قلب لازم تدرجي اللون من فوق لتحت من الغامق للفاتح، هيك رح تشوفي إنه شكل وجهك صار كتير متناسق. لتعرفي أكثر زوري خبر الشعر @ولا أرابيا.